معكم. اليوم غادي نمشيو نديكم معايا، غادي نمشيو نشربوا شي حاجة انا وراجلي، ومن بعد غادي نوري لكم علاش انايا جالسة عند ماما في هذا الوقت وعلاش جاية عندها وجالسين عندها دابا سيمانه، وحنا دابا جالسين عندها وغادي نوري لكم علاش. انا كلشي كيسد مع 6 ولا 7، وانا كنت بغيت نشري شي لعاب البنية ديالي، ولكن راه كلشي سد. مشكل طرا ليا حيتاش انا جالسة مع راجلي عند ماما. واحد المشكل ماشي زوين بزاف، مشكل خايب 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 البنات، انا تعصبت فيه واش نقول لكم، ولكن اللي جات من عند الله مرحبا بها. خصني نجيب ناخذ لي قهوة باش نعاود لكم المشكل شنو طرا، باش تفهموني وتقولوا لي نتوما شنو ديروا في بلاصتي. ولكن راه البنات راه ما عرفتش من شفت داك الشيء قلت صافي اش غندير، شنو غندير دابا وعلاش طرا ليا انا، وبقيت كنبكي بزاف بزاف بزاف. جلست عند ماما، ماما قالت لي ما تبقايش تفكري على داك الشيء كامل، وداك الشيء كيطرا كيجي، الا جات شي حاجة من عند الله ماشي مشكل. وصلنا ال centre حيت انا كيعجبني القهوة ديال Dunkin' Donuts و غادي نشربها هي الاولى، غادي نديها معايا نيت. هذا هو الصباط اللي لابسه اليوم، outfit. شفتوا البنات؟ لابسه شي حاجه، لابسه jogging وال tricot اللي شريت من TK Maxx اللي وريتكم. وراجلي راه ما عرفش ما غادي نمشيو من بعد، نمشيو من بعد سميتو نشريو، نمشيو من بعد للدار. القهوة ديالي البنات هذه هي اللي كنشرب من Dunkin' Donuts، هي اللي كتعجبني، ولكن انا كنصايبتها في الدار. شفتوا الضفار جاو مع التريكو ديالي زوين، دايرة matchy matchy outfit. انا نيت كيعجبني نلبس بحال هكاك البنات. خديت القهوة ديالي، من خديت انا القهوة ديالي كنكون فرحانة، حيت القهوة هي اللي كتفرحني وهي اللي كتبعدني شوية من المشاكل. جيت لهنايا حيت بغيت هاد القهوة، ما عرفت حتى هي كتكون هاد القهوه، ولكن حتى في الدار صايبت اليوم نيت في الصباح، ولكن لا انا خاصني دابا نشرب هاد القهوة. عند ماما نيت زوينة بزاف، حيت ماما كتعاوني في اي حاجة، كتشد ليا البنت، كتكون عندي ديك الوقت ديالي وكنقدر ندير حاجات الخدمة ديالي وداكشي كامل. هي في الصراحة زوينة بزاف، ولكن تا عاوتاني لا جلستي في دارك عاوتاني كتكون شي حاجة اخرى، كتكوني في دارك فهمتوا. ماشي انا ما بغيتش نجلس عند ماما ومع ماما ماشي زوين، ولكن ملي كتكوني عاوتاني في دارك راه عاوتاني عندك ما عرفتش كيفاش نقول لكم البنات، ولكن غادي تفهموني. ودابا انا مع راجلي هنايا ونيت ما كاينش بابا دابا، علاش كاين البلاصة بزاف، وخويا الصغير ساكن بوحدو، وخويا كاين خويا الكبير اللي مع ماما في الدار دابا. ماما قلت هي قربت تمشي تسافر المغرب فرحاتها. حنا هاد العام ما غاديش نمشيو واقيلا، حيتاش عندي بنيه ديالي مازال صغيرة، ولكن ان شاء الله العام الجاي ولا في البرد ما عرفتش، حيت في البرد راه المغرب كيكون بارد بزاف. نحطكم انا بحال هكا وتبعوني بحال هكا حيت تجيكم هكا احسن. قلت لكم حنا جالسين دابا عند ماما و راجلي كيضحك عليا، هو جالس حدايا وكيضحك عليا كيقول لي ما اش كتقول هادي، اش كتهضر. هو نيت كيفهم شي شوية العربية، كاع du verstehst ein bisschen was. كيفهمنا ولكن ما كيعرفش يجاوب، ولكن انا راه كنفهمهم ولكن ما كنعرفش نجاوب مزيان. ولكن بنتي راه غادي تعرف وغادي تفهم وغادي تهضر وتبقى تقول لي كلشي اللي كيقولوا، واش كيهضروا عليا ولا لا. لا فهمت، ولكن لا ها كنضحك معكم. قلت لكم حنا دابا جالسين عند ماما. في الحقيقة راه زوينة حنا جالسين عند ماما، حيت ماما دابا كتعاوننا شي شوية مع البنت فهمتوا. كندير انا الخدمة ديالي، راجلي كيدير الخدمة ديالو، وكيكون عندنا الوقت لينا بحال بجوج. بحال دابا ما يمكنش لينا نخرجوا بجوج بلا البنت فهمتوا. بنيتي زوينة بزاف، انا بغيت نخرج اي بلاصة معايا، ولكن بحال دابا مشيت للدار عندي ودرت شي شغل ما نقدرش نديها معايا. وتا في الصباح ملي كيجيني النعاس، حيتاش راه هي ما كتنعش ليا في الليل. وتسناو البنات غيطيح ليا التليفون. لا طاح التليفون البنات سمحوا لي بزاف، ما عنديش لي يشد لي التليفون في الجاجه. قلت لكم نيت صراحة زوينة بزاف، حيت بنتي عاد عندنا شهرين دابا، انا نبقى نبدلها في البلاصة. كل مرة كيبقى يطيح ليا التليفون. قلت لكم نيت زوينة جالسين دابا عند ماما و. انا في الصراحة توحشت المغرب بزاف، بغيت نجي ليه. نديرها من هنايا حيتاش قبيلة كيبقى يطيح ليا التليفون بزاف. قلت لكم انا توحشت المغرب وبغيت نجي ليه نيت، ولكن هاد العام ما يمكنش لينا. ان شاء الله العام الجاي. اما في البرد ما نجيش ليه. انا واحد المرة جيت لي في البرد، حفتو راه موت ديال البرد كاين في المغرب اكثر من هنايا، حيتاش ما عرفتش كاين واحد البرد بحال مسموم، كتفهموني، مسموم بزاف. و حنايا ما نعرفوش نديرو هاد العام العطله. انا توحشت نمشي ندير عطله. انا من العام اللي فات ما درتش العطله، وانا مولفه كندير عطله بزاف، كنمشي نسافر بزاف، ولكن راني كنت حامله وما يمكنش ليا نسافر بزاف. وكنا صيبنا الدار ديالنا اللي شرينا، وكانت الحمولة ديالي دازت زوينة بزاف حقيقه، ولكن كان عندي stress بزاف بزاف البنات. كان عندنا stress بزاف حيتاش كنا عاوتاني جلسنا عند ماما، حيتاش كنا كنصايبو في دارنا اللي شرينا وصايبناها كامله، حيت بحال بنيناها وحنا بنيناهاش ولكن كملناها، وهذاك stress كان عندنا بزاف. و داكشي علاش في الحموليه وحنا تحولنا، وفي الاخر الحموليه عاد دخلنا في الدار. وانا درت هاد اليوتيوب عاوتاني حيتاش انا كنت déjà دايرة اليوتيوب، وعاوتاني رجعت ليه حيتاش انايا توحشت بلادي، توحشت نهضر بالعربيه، نيت نعرف نهضر باش نتعلم عاوتاني ونعلم حتى بنتي ونقول لها راه هذه بلادنا وهذه لغتنا، خصنا نفهموها نهضروا معنا. ودابا بحال اللي كنهضر انا معاكم بحال اللي انا في بلادي، ما عرفتش كيفاش ولكن كتفهموا، كيجيني داكشي بحال انا كنهضر مع الناس بلادي، حيت حنايا في النمسا ما عندناش المغاربة نهائيا، ما عندناش. كاينه خالتي كاينه هنايا، كاين خالي وكاينه بنت عمتي وداكشي قليل ما كنعرفوش نيت، ولكن نقولوا نحسبوها في جوج يدين بحال هكا. كاين المغاربة ما كاينينش نهائيا، اما في طاليان وفي لندن راه كاين العرام، ولكن هنايا ما كاينينش. وداكشي علاش حنا ما ماشي ما ماما ما علمتناش اللغة ما نهضروهاش. ماما كانت كتهضر معنا ديما بالعربية في الدار، ولكن راه كنا حنايا مشينا مدرسه كنهضروا بالالمانيه، حنا ما كنهضروش بالفرنسي، ما كنفهمش الفرنسي، ما كنفهمش ليه نهائيا، حيت حنا تعلمنا l'anglais. و حيتاش بزاف ديال البنات كيقولوا لي علاش ما كتعرفيش الفرنسي، حنايا ما تعلمناش هنايا، وانا مشيت هنا للمدرسة وحنا عندنا هنايا الالمانية و l'anglais وداك الشيء صافي. اما في الدار كانت ديما كيهضر معنا ماما وبابا، كيهضروا معنا بالعربية وشوية انا كنفهم، ماشي ما كنفهمش، كنفهم كل شيء الا ما كنعرفش نقراها، ولكن بالدارجة كنعرف ليها. اما باش نهضر شوية شوية كتفهموا كتسمعوا ليا. ما عرفتش الا كنت كنقول شي حاجة غلط سمحوا لي بزاف، راه انا كنهضر كما كنهضر انايا في الدار. نوصلوا حتى نكملوا هاد القهوة نهضر معكم بما انا كنكمل هاد القهوة ديالي. انا ما كنشربش القهوة بزاف كما قلت لكم، كنشربها في الصيف بزاف، ودابا انا اصلا شوية مستريسيه، خاصني هاد القهوة باش تبردني شوية. هي اصلا ice، القهوة سخونة ما كتعجبنيش. ويلي كان واحد غادي نلوح صاحبته في الطريق. انا ما كنفهمش علاش كيديروا الناس بحال هكا، كيبقاو يديروا داكشي بالعاني، راه بحال هكا راه مصيبة. حنايا ما بقاش كيظلام عندنا الليل بكري، وهداك الشيء فاش كيعجبني انايا الصيف كيظلام الليل حتى 10، وانا كيعجبني الصيف اكثر من البرد. قولوا لي نتوما واش كيعجبكم الصيف ولا البرد؟ انا كيعجبني الصيف، وانا كيعجبني ماشي الصيف داك الحار، داك السخونيه الحارة الخايبة فين كتعرقي. انا كيعجبني داك السخونيه بين شهر 5 وشهر 7 فين كتكون مازال شوية بارد وشوية سخون، ومن شهر 9 شهر 8 ما كيعجبنيش حيت كيكون حار في داكشي سخون بزاف. ونيت هنايا عندنا في النمسا ما عندناش البحر، ما عندناش البحر البنات، ما كاينش البحر. كاين les piscines و ما كاينش البحر، وداكشي علاش من كيجينا الصهد كتلقاي بنادم كله في la piscine. وانا ماشي كنعاف من la piscine، ولكن راه كتلقاي عرفتي راه بزاف ديال الناس ما تلقايش كاع تدخلي، وانا ما كنبغيش بحال هكاك. ان شاء الله ندير la piscine انا في داري، في الجرده ديالي ان شاء الله. دعيو معايا البنات، دعيو معايا نديرها في داري ونعوم فيها في الدار، احسن ليا ما نعومش قدام الناس، نعوم في دارنا مع بنتي وعائلة ديالي ماما وكل شيء يجي عندي. و احنا دابا قربنا، يا ويلي كنت نطيح، انا اصلا ما كنديرش الصنطه البنات. البنات اللي قلتوا لي علاش ما كديري الصمت وداك الشيء، ما عرفتش علاش، انا ما مولفاش الصمت البنات، خاصني نولفها. في الحقيقة خاصني نبقى نديرها، حيت هي خاطر ما تشوفوش فيا انا وديروا داكشي اللي كندير انا. ديروا الصمت البنات، راه مهم. لا سقتو الطوموبيل ولا كان شي واحد سايق بكم، ديروا الصمت البنات. انا ما دايرهاش دابا، ولكن عندكم معايا. ياك ما تشهيتكم انايا في هذا الكافي. عرفتي البنات، فنين اللي عنده دانكين دونات، سيروا لي ودومونديو iced café latte بشوية ديال ال vanille، دومونديوها، راه زوينة بزاف. وانا كيعجبني قهوة لا كانت شوية حلوه. انا ما كنديرش السكر في القهوة نهائيا، اما العسل وتا اتاي ما كناكلوش بالسكر، اما بالعسل ولا بشي sirop. في الحقيقة واش sirop ولا السكر راه بحال بحال، بجوجهم فيهم السكر، ولكن باش تفهموا، انا ما كنعجبنيش السكر، هذاك السكر ما كيعجبنيش نهائيا. الا في اتاي ما كيعجبنيش انايا السكر نهائيا. السكر البنات خايب بزاف. انا ماشي كنقول لكم حيتاش انا قريت commentaire كيقولوا مالا معذبه، مالا هكاك، مالا ما فرحاناش بداكشي ديالها. البنات، انا ماشي كنقول لكم الغلظ خايب، لا، ما كنقولهاش لكم. انا ما كنحش راسي مزيان، انا كنبغي راسي ضعيفة باش نكون sportive. انا ديما كندير داكشي الرياضة في الدار، كنت ديما كندير الرياضه. دابا بالحموليه normal غادي تغلاضي، normal غادي تزيد فيك شي كيلوات، ولكن انا بغيت نطيحهم باش انا نحس راسي عاوتاني مزيان، حيتاش انا بحال هكا راه كاينين البنات كيجي معاهم الغلظ، فهمتوا؟ كيكونوا مولفين هذاك الشيء. انا ما كنقولش راه كاينين بنات كلهم زوينين باي taille اللي عندهم، كلكم زوينين، ولكن انا خاصني نكون فرحانة مع راسي انا، ويعجبني انا راسي، وراسي كيعجبني انا اللي كنكون ضعيفه. هذاك الشيء علاش باش عاوتاني يجي اي حاجة قدي، حيت انا عندي الحوايج، انا ما بغيتش نيت نشري الحوايج عاوتاني جداد، بغيت عاوتاني ندخل في حوايجي القدام اللي كانوا عندي. بحال هادو راه شاريهم انايا في ال medium. هذاك الشيء انا اصلا ديما كنلبس oversize، كيعجبني. و باش تفهموني، باش ما تقولوش مال هادي، مالها معذبة مع راسها. انا كنقول لكم هذاك الشيء كلشي اللي في راسي كنقولوا لكم، و تمشيو معايا، حيت انا ما نكذبش عليكم، انا كنديكم معايا في اي حاجة اللي انا غاده فيها واللي كنديرها. و ان شاء الله نوريكم عاوتاني شنو كنخدموا، واش كنديروا في حياتنا، داكشي كامل، ولكن ماشي ما تقولوش هادي مالها، هادي علاش كتقول بحال هكاك، ومالا دايرة بحال هكاك، ولا معذبة مع راسها. خاصكم تفهموني، انا كنقول لكم هذاك الشيء كلشي اللي في راسي كنقولو بلا ما نفكر. نتمنى منكم تفهموني. وكاينين شي بنات كيسولوني واش درتي شي حاجة لوجهك. انا ما دايرة حتى حاجة لوجهي البنات. انا دايرة، كنت دايرة مرة درت الفيلا في الفمي، هذاك الشيء صافي، اما ما درت. ويلي، غادي يبان ليا راجل، ما بغيتش نبينو. سير سير راسك، ديروا ليه قدام كوبك. ما دايرة حتى حاجة الى الفيلا، وداك الفيلا كنت دايرة دابا شي 5 سنين باش درتو. حنا وصلنا، ما غاديش نوري لكم البلاصة فين، ولكن غادي ندخلكم معايا دابا. وانا دخلت دابا للدار عندي. ماشي نقول لكم البنات، ملي كندخل هنايا كيضربني الدوخه، كيضربني بحال شي حاجة الراس، كيقول لي صافي خرجي من هذا الباب، سيري سيري عند ماماك عاوتاني، رجعي عند ماماك عاوتاني، بلا ما ديري راسك هاد المشاكل. واش نقول لكم البنات، راه اي حاجة فيها الخير ان شاء الله. نتمنى منكم دعوا معايا، ديروا معايا شي دعاوي زويونين يسهل لي الله ونقدر نسكن عاوتاني في داري. شنو نقول لكم البنات، انا سكنت فيها 4 سيمانات، سكننا فيها 4 سيمانات وهي طرا لي واحد المشكل. اش نقول لكم، فاش نبدا؟ ما عرفتش فين نبدا، نبدا في الاول، في الوسط، في الاخر. هي الدار زويونه، فنه بزاف بزاف، عجباتني، شريناها، صيبناها، ولكن اش نقول لكم، صيبناها بوحدنا بيدنا. راجلي كان هنايا الليل ونهار هو خدام، والليل ونهار جالسنا في هاد الدار وكيصايب فيها بيدو، صايب فيها كلشي، صايب دروج، الحيوطه، كلشي، طواليتات، كلشي صايبو. باش نشباريو شي شوية ديال الفلوس قلنا نصايبو لروسنا. وهداك الشيء علاش صايبنا الدار. ضربات علينا شي 6 شهور وحنا كنصايبو في هاد الدار، وانا كنت نيت حامله وما كنتش نقدر ندير بزاف ديال الحاجات. ومن ولدت جلسنا 2 سيمانات عند ماما، حيتاش ما خدماتش لينا المسخون، المسخون ما بغاش يخدم لينا نهائيا. قلت ويلي ناري، دابا حتى الاخر وانا ولدت. وعرفتو انا جالسة في السبيطار، ومن راجل جا عندي ما بغاش يقول لي زعما المسخون مازال ما خدمش. وانا مصايبه البيت ديال بنيه ديالي كلشي. كنت مازال بغيت نمشي ندخل ماما تجي تشقى ليا قبل ما نجيو للدار ونديرو داكشي زوين ديال البالون، يديروا لي داكشي ديال، فهمتوا، ديال الفرحه، زعما انا جاية داري داخله ليها. ولكن ما طراتش حيت الماء سخون ما كانش. عاوتاني بقيت كنبكي انا في السبيطار، بقيت كنبكي كنقول ما كانش بحال داكشي كيفاش انا تمنيتو غادي يكون. ولكن كلشي راه فيه الخير البنات، والله راه كيعرف شنو كيدير، فهمتوا؟ والحمد لله اي حاجه. ونيت كان الاول مشكل هو الماء سخون، هو يجي المشكل الثاني هو la clim، ما كانش سخونيه في الدار. كنا خاصنا نصايبو عاوتاني، نجيبو ال clim جديدة الفوق اللي كدير ليا سخونيه. كنا خاصنا نجيبوها نشريوها جديده. راه كتعرفوا البنات بشحال، شنو لكم بلا ما نقول لكم شي ثمن. مشينا شريناها واخا ما كانش عندنا الفلوس بزاف، حيت راه خسرنا فلوسنا البنات. شرينا الدار وشرينا داكشي الديكور كامل بفلوسنا، ما خديناش الكريدي فاش في الديكور ديالنا. و راه بغيت نبكي، فهمتوا؟ راه بغيت بصح نبكي، حيت اش نقول لكم، هاد الدار كان فيها المشاكل بزاف بزاف، حتى الاخر قلنا بلاش، نخليوها، نبيعوها عاوتاني، نرجعوها بلا ما ناخذوها، فهمتوا؟ ما قديتش على داك المشاكل، ما قديتش نهزو، حيت اش انا كنت حامله وكنت كان عندنا المشاكل، وعاد تبعنا بهاد المشاكل اللي كان بسخونيه، بالما سخون، بهادي وهادي، فهمتوا؟ كنا جلسنا عند ماما عاوتاني شي 2 سيمانات. جلسنا عند ماما 2 سيمانات، وانا نيت في ديك 2 سيمانات البنات مرضت فيها. شنو طرا ليا؟ جاتني السخانه. انا ولدت بالفتيح البنات وهي تجيني سخانه. mais جاتني سخانه، جاتني البروديه والسخانه، كيفاش نقول لكم، جاتني تبوريشه. mais جاتني تبوريشه البنات، جات l'ambulance جابتني من الدار. كنت نموت فيها، ما عرفتش مناش، واش من فتحه، واش ما نعرف. في السبيطار قالوا لي راه في الدم من هزينا ديالك سميتو طالع لك، ما عرفتش كيفاش نقول لكم، هذاك سميتو عندك شي حاجة داخل، ما نعرف، ما نعرفش كيفاش نفهمكم البنات، سمحوا لي بزاف. ولكن مرضت، جلست في السبيطار وكنت غادي نموت البنات، كنت غادي نموت. وشنو طرا لي؟ واش ما عرفتش واش من داك stress كامل. حيت البنات خاصني نقول لكم، نسيت نقول لكم في الحموليه، في الاخر الحموليه ديالي، علاش انايا حملت قبل الوقت شويه، 3 ايام قبل الوقت ديالي، ولكن ماشي بزاف، 3 ايام زعما. ولكن انايا كانوا صيفطوني السبيطار، ماشي جاتني الوجع ولا شي حاجه، صيفطني الطبيب السبيطار، قال لي دابا تمشي للسبيطار وتشوفي، تمشي لل clinique. شنو طرا ليا انا؟ خرج ليا شي حاجة من لحمي، خرج ليا من رجليا، من لحمي شي حبوب. وداك الشيء، هذاك الحبوب ما كناش عارفينه وما شافوش ليا. هذاك الحبوب هو اللي كان غادي يقتلني من مورا الحموليه، من ولدت كان غادي يقتلني، حيت هذاك هو اللي بين ليا عندك شي حاجة لداخل مريضه، خاصني نشوف ليها شي حل. وش نقول لكم، ولكن الحمد لله على كل شيء. وهذاك الشيء قال لي الطبيب، هذاك stress اللي كان عندي في الحموليه، هذاك الشيء كلشي اللي بكيت وداك stress كلشي تجمع ليا نفسانيا وبقى فيا. و شنو نقول لكم، هادشي اللي طرا ليا. ودابا من سكننا ديك 4 سيمانات دازت زوينه، دازت فنه البنات، كلشي داز بخير وعلى خير الحمد لله. وشنو طرا؟ شريت واحد الماكينة البنات، ماكينة ديال الصابون من LG. هي فيها نشافه وماكينه ديال الصابون اللي كنغسل بها الحوايج ديالي وديال بنتي وراجلي. دابا هاد الدار حنا ما بنيناهاش حنا، هي تشرات، كانت مبنيه، ولكن كانت ما فيهاش الارض، ما فيهاش، فهمتوا، ما مصبوغاش، ما فيها والو، بحال عاد بناوها وحنايا كملناها. حنا كملناها، درنا ليها الحي، درنا هنا، فهمتوا، حنا كملناها. ولكن حنا ما عرفناش شنو داك اللي داروا بناو فيها، شنو داروا وما داروش. هذا هو المشكل، ما تشروش شي دار البنات وانتم ما عارفينش شنو كيفاش بناو اللي هادو اللي قبل منكم كانوا هنايا. حنا قلبنا على ديك الشركة ولكن ما بقاتش كاينه، ما كايناش ديك الشركه، مشات بحالها. شنو نقول لكم، ما كناش عارفين بين ما الماء ديال la cave ما كيطلعش الفوق، ما كاينش، ما كيطلعش الفوق، هو كيبقى لتحت. شنو طرا؟ في هذيك 4 سيمانات فين حنا كنا ساكنين هنايا، انا كنصبن وكنصبن وكنصبن كل نهار. كتعرفوا ملي كيكون عندكم دراري صغار خاصكم تصبنوا كل نهار، حيت الحوايج ديالها كيتوسخوا، فهمتوا؟ هي كتقيا هنا الوسخ كاكا، فهمتوا؟ خاصك تصبني كل نهار الفوطه ديالها. وانايا كل سيمانه كنبدل الفراش ديالنا، خاصو يتصبن يتنشف، فهمتوا؟ كلشي كان خاصو يتصبن. واصلا حنا ملي تحولنا، دوك الحوايج كاملين بغيت نصبنهم ونشفهم، فهمتي؟ باش يكون داكشي كلشي نقي. انا عندي نقا ضروري ضروري، كنبغي نقا. شنو طرا البنات؟ هذاك الماء كله اللي كان في الماكينه، هي جالسة كدور وداك الماء ديالها، وهذيك الماكينة راه كبيره، دابا نوريها لكم، نهبط معكم لتحت، كتهز شي 12 لتر. شنو طرا ليا؟ داك الماء كله بقى ليا في la cave، مشى في الارض كله، ضاع ليا في la cave، في الارض كله، في la cave كله. La cave في شي ما عرفتش شي 80 quadrat مترو ولا كثر البنات، كثر واقيلا. انا كنقول شي حاجة اللي انا ما عارفاش، ولكن راه كبيرة عندي la cave، في شي ثلاث اربعة البيوتا وفي بحال ال fleur، فهمتوا؟ دابا نوري لكم، دابا نهبط معكم لتحت وتشوفوا كلشي. شنو نقول لكم البنات؟ شنو طرا؟ مشى ليا الماء، ضاع ليا الماء في la cave كله، وحنا ما كناش عارفين. باش نعرفوا؟ كيفاش نعرفوا؟ فاش واحد النهاريات هبط راجلي، حيت حنا مازال كنصايبو في la cave، درنا حوايجنا كاملين هبطناهم لتحت ودرنا ماريو لتحت، والحمد لله. كنت بغيت ندير واحد الدوش لتحت، الحمام، حمام بلدي، حمام مغربي، كنت بغيت نديرو لتحت. الحمد لله مازال ما صايبتوش. واحد البيت اللي بقى ليا هو اللي بقى خاصنا مازال نصايبوه. ليا هبط راجلي لتحت هو يقول لي: عربية راكي راه سميتو الكحوليه كتطلع من سميتو، من سميتو البنات نسيت، من الحيط شي كحوليه، سميتو الكحوليه، الغموليه البنات، الغموليه كتطلع مع الحيط. كنقولوا مناش؟ كيفاش؟ واش حيتاش دار ما كانش مسكونة وحنا من صيبناها درنا ليها الارض ودرنا ليها الصباغه وكل شيء، واش حيتاش كاين الصهد برا ولا كبارد، فهمتوا؟ هذاك سميتو النفس، فهمتوا؟ راه كيطرا مرة مرات ملي كيكون برا سخون وداخل بارد، وملي كتكونوا سادين الشراجم ما كتحلوهمش، كيبقى النفس اللي كيبقى داخل كيطلع معاكم مغموليه، وخاصكم تنفسوا ديما تبقاو. علاش ديما خاصكم تحلوا الشراجم؟ هذاك الشيء اللي كنا حنا راسنا في الاول، قلنا واقيلا هادي وهادي، ومشينا شرينا الماكينة اللي كتاخذ هذيك اللي كتنشف لينا الحيط، فهمتوا؟ قلنا واقيلا حيتاش 3 سنين وما كناش ساكنين، وثانيا قلنا واقيلا الدار ما مصايباش مزيان، واقيلا الشتا دخلت من داخل. قلنا ويلي الا طرات هادي راه مشكلة كبيره، ولكن قلنا لا ما يمكنش، حيت هي كانت عامين وهي ما كانش مسكونة هاد الدار، وهي جديدة هاد الدار، تبنات جديده، ما كان حتى واحد ساكن قبل منا فيها. راه قلت لكم هي عاد تبنات وحطوها بحال هكاك في دوك الحيوط اللي كيبنيو فيهم، بحال هكا كانت هنا محطوطه، حنا اللي كملناها. قلنا ما يمكنش تكون كانت بحال هكاك، راه هي عامين كون دخل هنايا الفيضان، حيت راه في دوك عامين راه صبات الشتا والثلج وكلشي، ما يمكنش. شنو قلنا؟ قلنا OK غادي تكون هذيك ديال السخونيه والبروديه، فهمتوا؟ قلنا ماشي شي حاجة كبيره. غموليه غادا وطالعه في الحيوطه، قلنا كيفاش؟ ومشينا للبيت الاخر ولقينا غموليه مشات ليا في حوايجي وطالعه في حيوط الاخرين، والغموليه كاينه في la cave كله. قلنا لا، هذيك هذه شي حاجة كبيره، ما يمكنش باش غموليه توصل من الهيت هذيك الجهة وطالعه في شوية وشوية شوية غادا طالعه في الدروج، ما يمكنش. شنو درنا؟ جبنا واحد الخدام، هو يقول لنا: عندكم مشكل، عندكم مشكل كبير، عندكم ما عندكمش البومبه لتحت والماء ما كيطلعش لكم الفوق، الماء كله اللي درتو لتحت بقى لكم لتحت وضاع لكم لتحت في الارض، كلشي فزك. البنات غادي نوري لكم، غادي تخلعوا. انا بكيت، انا بكيت، والله حتى بكيت. وانا دابا ما بغيتش نبكي لكم في هذا الفيديو، والله انا كنضحك بحال هكاك، ولكن ما فيش الضحكة نهائيا. انا البنات بكيت، قلت كيفاش؟ كيفاش، علاش هادشي كلشي كيطرى ليا انا، وبقيت كنقول علاش انا، علاش حنايا، علاش ديما تابعنا المشاكل، علاش ما نقدرش شي مرة نعيش في راحة براحتي. فهمتوا البنات؟ كنقول علاش انا ديما، علاش. وبقيت كنبكي البنات. عاوتاني ماما قالت لي مابقيش تبكي حيتاش البنت ديالك غادي تحس بهذاك البكا ديالك، وفهمتوا. ولكن راه ما قديتش نحبس. بنات انا طلعت دابا الفوق حيت راه ما قديتش نبقى واقفة ونبقى نعاود لكم وانا شاده التليفون هكا، عرفتوا يد ضراتني. غادي نكمل لكم. بقيت كنبكي، شدتني البكيه وبقيت كنبكي. وماما وانا ملي كتشدني شي حاجة شي بكيه خاصني نبكيها، خاصني نخرجها مني، حيتاش لا بقات فيا انا عرفت غادي طرا لي المشكل بحال اللي طرات ليا قبل ما حملت، حيتاش ملي كتبقى لي بحال هكا كينوض لي الحبوب في لحمي، وانا داكشي ما بغيتش نديرو عاوتاني وندوز عليه عاوتاني ونمشي للسبيطار هنا ولهي. لا، بقيت كنبكي البنات. عرفتوا راه شنو نقول لكم؟ كنقول علاش انا، علاش ديما انا، وهاد الدار بغيت نوصل ليها ونعيش فيها بخير وعلى خير وبعائلتي. انا ما درت حتى واحد شي حاجه. بقيت كنقول سيدي ربي راه انا ما دايرة حتى واحد شي حاجه، علاش انا، علاش ديما انا، علاش المشاكل انا خاصني ندوز عليهم كامل، وعلاش انايا. وفهمت، بقيت كنبكي كنبكي كنبكي. في حقيقة ماما اللي برداتني، وكون ما كانتش ماما ما عرفتش شنو ندير. وثانيا هما الفلوس. من هذاك الخدام جا وقال لي، نقول لكم، كون ما كانتش ماما ما عرفتش انا فين غادي نكون اليوم. تقصحت بزاف حيتاش في الحموليه كان عندي داك stress، كان عندنا stress بزاف. ومن جا عاوتاني داك الخدام جا عندنا وقال لنا المشكل شنو هو، عرفتوا راه الدموع هبطوا لينا، الدموع هبطوا لينا. بقيت كنقول كيفاش انا عندي بنيه صغيرة ما يمكنش ليا نبقى هنايا، ما يمكنش لينا نعسو هنايا. الفوق راه الحمد لله كلشي مزيان، ولكن راه داك الغموليه الريحة ديالها كتطلع لنا الفوق، حيت حنا ما عندناش الباب في la cave بين الفوق، فهمتوا؟ هذاك الشيء كلشي بالدروج وصافي، ولكن ما عندناش la cave والغموليه كتطلع بينا. وانا ما نقدرش نخلي الشراجم محلولين ليل ونهار، حيتاش انا مازال ما مصايباش الشبكة وغادي يدخل لينا البخوش، فهمت؟ انا ما يمكنش ليا، واصلا ما يمكنش تبقاي تخلي الشراجم ليل ونهار محلولين، حيت انا عندي بنيه صغيرة غادي يجيها البرد، فهمتي؟ ما يمكنش. ثانيا هما الفلوس، الفلوس البنات. انا ما بقاش عندنا الفلوس بزاف، حيت راه قلت لكم حنا صايبنا الدار، صلحنا الدار، فلوس ديالنا اللي جمعنا حنايا لينا حطيناهم في هاد الدار كاملين، ما بقى حتى حاجه. نقول لكم حقيقة ما بقى والو والو. حطينا فلوسنا هنايا وصايبنا بهم الدار. ومن جا الخدام وقال لنا هادشي خاصو يتحيد، هادشي خاصو يتنشف، الماكينات خاصهم يدخلوا، هادشي وهادشي خاصو يدار، الحيوطه خاصهم يتقطعوا. وقلنا لي وبشحال هادشي؟ قال لنا 40,000 ديال الاورو، هي 40 مليون. 40,000 ديال اورو خاصنا نحطوها باش يصايبوا لينا هذاك الشيء. اش نقول لكم؟ انايا صافي كنت بغيت نطيح بالبال. انا كنت صافي بغيت، قلت دابا غادي نطيح وغادي وقيلا غادي نموت بحال انا جاتني داكشي كلشي كحل قدام وجهي. قلت 40,000 منين غادي نجيبها انايا؟ 40,000 ديال الاورو البنات، انا مين غادي نجيبها؟ من عند من غادي ناخذ 40,000 ديال الاورو باش نصلح داري؟ ايوا اش نقول لكم، هي النيت قال لنا دابا 40,000 ديال الاورو، وهو كيصايب داكشي ديال الكابليات، هو اللي غادي يصايب لنا البومبا اللي غادي تطلع لنا الماء الفوق. اما الحيوط داكشي خاصنا نقلبو دابا على شي شركة لا دير معنا شي ثمن، ولكن راه قال لنا راه ما غاديش تجي تحت 40,000 ديال الاورو، ما يمكنش، حيتاش la cave البنات كله تهرس. دابا المشكل انا عندي la machine لتحت، ياك عندي la machine لتحت، عرفتوا شحال ثقيلة باش هبطناها حنايا بعدا. راه اش نقول لكم، عندنا الماريو لتحت جوج. واه راه نسيت البنات، دابا غادي يجيو عندي ويقولوا لي البنات راه عندك l'assurance في دارك وداك الشيء وديرها ب l'assurance غادي يخلصوها لك. انا ما دايراش l'assurance، هذا هو المشكل. حنا من جينا هنايا راه قلت لكم كان عندنا stress، ما فهمتوا، دخلنا ب stress، كان عندنا هنايا المشكل هنا، مشكل هنا ولهي. دخلنا وما فكرناش باش نديرو l'assurance. حنا كنا بغينا نديروها، حنا كنا دايرينها في دارنا اللي قبل اللي كنا ساكنين فيها، كنا دايرينها، ولكن هنا ما درناهاش ونسيناها. ماشي ما بغيناش نديروها، نسيناها، حيت داك شوية فليسات اللي كتخلصيهم في ديك l'assurance كل شهر راه مزيانه البنات، بحال اللي طرات بحال هكا، بحال هاد الحاجة تعاونكم l'assurance، تعاونكم شي حاجه. حنا هنايا اقسم بالله ما دايرينهاش. لا جاوني شي بنات قال لي كتكذبي، انا ما كنكذبش عليكم، انا جاية معكم بالحق والله راه فوق مني. قلت لكم ما دايرهاش، وهذا هو المشكل، حيت هو قال لينا واش دايرينها. انا شفت راجلي كيشوف فيا، كنقولوا لا ما درناهاش، ما دايرينهاش. مشكل لما درتيهاش تخلصي من جيبك، مشكل لما درناش هذا المشكل وما حليناش وما جاوش نشفوا لنا هادشي وحيدوا لنا الحيوطه، ما يمكنش لينا نسكنوا هنا وانا عندي بنيه صغيره. ماما دابا غادي تمشي للمغرب، انا فين غادي نمشي؟ فهمتوا البنات؟ هذاك الشيء علاش حنا جالسين عند ماما، هذاك الشيء علاش حنايا مع ماما دابا، وكنشوف فهمت ما نفكرش في هاد المشاكل اللي عندي انايا، ولكن راه انا عندي مشاكل بزاف وكبيره بزاف، ما عرفت شنو ندير. وانا من شهر 10 العام اللي فات ولا في هاد المشاكل ليل ونهار. عرفتي كيصوني التليفون كنقول ناري دابا غادي يجي شي اخبار تجي خايبه، فهمتوا؟ ما كنبغيش كاع نحل تليفوني ونبقى نجاوب فيه، حيت كنقول غادي يجيها شي اخبار تجي خايبه. ما يمكنش تجي شي حاجة زوينة نسمعها زوينة تفرحني، حيت انا صافي ولفت داكشي اللي كيخلعني، فهمتي؟ ولفت داكشي الخايب، ولفت كنقول ناري دابا غادي يجيني عاوتاني شي حاجة ما تفرحنيش، فهمتوا؟ وليت كنخاف نجاوب في التليفون البنات، وليت كنخاف نوض في الصباح ونشوف ال message في التليفون ديالي وشنو كاين اليوم وشنو غادي يطرى اليوم. فخباركم هاد الخوف ولا فيا انا، وداك الشيء اللي كاين البنات، وداك الشيء وانا كنبقى كنقول نبقى positive، فهمتي؟ ما نمرضش راسي، ما نديرش راسي بحال هكا، ولكن هذا هو، هذه هي حياتي دابا. ولكن راه كيقولوا لي الناس راه كاينه العين، راه كاينه هادي، ولكن واش هادشي كامل؟ واش من عام اللي فات وحنا في هاد المشاكل؟ انا ما فهمتش. كتجي من اي بلاصة، بحال ديك المرة قلت لكم الدجاجة تهرست ليا في الطوموبيل ديالي، راه كنقول لكم من اي جهة جاية شي حاجه، فهمتوا علاش كنقول لكم انا كنخاف نوض في الصباح ونشوف شنو كاين اليوم وشنو غادي يجيني اليوم، حيت كنقول راه غادي تجيني شي حاجة خايبه. وانا normalement ما كنكونش بحال هكا، انا واحد الانسان اللي كيضحك، اللي كيكون عنده فرحه في حياته، فهمتوا؟ اللي فرحان ديما وكيضحك هنا ولهي، راه كتشوفوا الفيديو ديالي، فهمتوا؟ انا كان واخا هكا انا كنضحك، شنو ندير؟ كنقول الحمد لله، الله لا غادي يعاونني، راه غادي يحل ليا شي باب. ولكن دابا انا جالسة في البيت ديال الحوايج ديالنا، وداكشي هادشي كلشي اللي كتشوفوه هنايا راه خاصني نصايبو عاوتاني، خاصني نجمعو، حيت عاوتاني ما يمكنش ليا نخلي الدار هكا عاوتاني مرونة. حنا خرجنا فيها وخرجنا، انا مشيت جريت من شفت الغموليه غادا كطلع وشميتها، حيت واحد النهاريات انا صبحت، انا نضت في الصباح هبطت لتحت في الكوزينة وكنشم الغموليه، كنقول ويلي، وانا معايا بنتي، كنقول ويلي ما نقدرش نهبط دابا البنت. شديتها لبستها مشيت عند ماما، ما يمكنش راه غادي تشم ليا داكشي، غادي تمرض ليا عاوتاني، وعاوتاني طرا ليا شي مشكل اخر، فهمت؟ غادي نمشيو عاوتاني تمرض ليا البنت عاوتاني، اش نقول لكم، الله يستر. اما هذه هي المشكلة اللي كاينه، وغادي نديكم معايا و دعيو معايا عافاكم، دعيو معايا، دعيو معايا. راه كنقول اي واحد اللي كنتلاقى به كنقول ليه دعي معايا عافاكم، دعيو معايا نلقاو شي حل. حنا مازال كنفكروا كيفاش نخلصوا هاد الشيء. نقول لكم الحقيقة مازال ما عرفتش كيفاش، ولكن مشكل هو خاصنا نديرو هاد الشيء، ما يمكنش نخليوه. ايوا المشكل هو دابا خاصنا نفكروا كيفاش، ولكن هذه هي الحياة البنات. راه اي واحد عنده شي حكاية ديالو، عنده problème ات ديالو، حنا كلنا راه ماشي بلا والو، كل واحد عنده مشاكل ديالو. وهذه هي واحد الحاجة من الحكاية ديالي، راه كاين بزاف ديال الحاجات، ولكن راه كنديكم معايا دابا. انا داكشي علاش درت اليوتيوب باش. فهمتوا؟ باش ما نطيحش راسي، ما بغيتش نطيح. نقول لكم الحقيقه، حيتاش لا انا بقيت كنفكر في هادشي وانا حيت انا عايشه فيه، في هاد المشاكل انا عايشه فيه، ولا ما درت شي حاجة اللي كتفرحني. انا normalement كيعجبني ندير يوتيوب، كيعجبني ندير انستغرام، فهمتوا؟ انا قلت حقيقة ماما اللي قالت لي حلي اليوتيوب ديالك وديري عاوتاني داكشي اللي كيعجبك، حيت هي كتعرفني انا كيعجبني نصور، كيعجبني، فهمتي، كيعجبني ندير فيديوهات، كيعجبني ندير تصاور، كيعجبني نوريكم اي حاجه. وماما قالت لي عرفتي شنو، قبل ما تطيحي بنتي ديري حلي اليوتيوب ديالك، حيت انا كنت دايرة دابا شي 3 سنين وما بقيتش درتو، ولكن دابا عاوتاني رجعت حيتاش باش نديرو، باش ما عرفتنيش ما نطيحش راسي، من فهمتوا راه ما تعرفوا، فهمتوا، بغيت ندير شي حاجة اللي شوية تفرحني في حياتي، وهذا هو اليوتيوب غادي يفرحني ان شاء الله، ونديكم معايا في حياتي ونوري لكم كلشي اللي زوين واللي خايب، حيتاش ما كاينش الزوين البنات، كاين الزوين، كاين خايب وزوين. انا ما بغيتش نوري لكم حاجات زوينين حيتاش هذه ماشي هي الحقيقة ديالي. انا نوري لكم حتى شي حاجات اللي خايبين واللي حاجات اللي زوينين. اما اللي ما بغيتش نوري هو راجلي وبنتي، هما اللي ما غاديش نوريهم حيتاش هما ما باغينش، وانا كن respecter اي واحد اللي ما بغاش يبان ما يبانش، فهمتوا؟ حتى خوتي ما بغاوش يبانوا دابا، مش واقيلا يبغيو يبانوا من بعد، ولكن دابا ما بغاوش، وهداك الشيء انا كن respecter، ما كنسولش علاش وعلاش هكا وعلاش لا. لا، اللي ما بغاش يبان ما يبانش، اللي بغى يبان يبان معايا. و نتمنى لكم شي حاجة زوينه. انا ما نتمنى حتى واحد يطرالي بحال هاد المشاكل اللي طرا ليا انا. دابا راني هضرت بزاف البنات، هضرت معكم بزاف، وقيله بزاف ديال البنات خرجوا من الفيديو ديالي، ولكن راه واقيلا من غادي نحط هذا الفيديو غادي ندم، غادي نقول علاش كنبين هادشي، حيتاش انا شنو كنعرف هو انسان اللي كيحط شي حاجة privée ديالو، كيوري شي مشاكل ديالو، كيجيو عند الناس ويبقاو فهمتوا، يضربوا في هذيك، كيعرفوا فين يبقاو يهضروا عليه، فين يضروه. وغادي غير ندم، غادي نقول علاش وريت، علاش هادي، دابا يبقاو يهضروا عليا الناس وهكا والعائلة وهكا، ولكن عاوتاني لا، انا ما كيضرنيش. انا تقدروا تكتبوا لي اي حاجة اللي بغيتو، انا ما كضرنيش، ولكن هذه هي الحكاية ديالي. عندكم معايا ودعوا معايا وديروا لي follow وديروا لي subscribe، ديروا لي like، عاونوني شي شوية في اليوتيوب، فرحوني شي شوية، تكون تجي الفرحة منكم نتوما، فهمتي؟ لا جات منكم نتوما راه تفرحوني حتى انا، ولا فرحتوني انا تفرحوا بالنية ديالي. اش نقول لكم، ايوا غدا غادي نجي هنا الدار وغادي نصايبها، غادي نشقى شوية في الدار، حيت راه قلت لكم ما يمكنش ليا نخلي الدار موسخه، ما يمكنش ليا نخليها، حيت قبل ما يدخلوا الخدامة خاصني نصايب الدار عندي. غادي تشوفوا تسالينا، تكملنا، عشنا هنايا، جبنا حوايجنا هنا كاملين، تفرحنا بها، وهي تجينا هاد المشاكل. ودابا كلشي الحوايج البنات اللي كانوا في la cave كلهم طلعناهم فوق انا وراجلي، واخا انا كنت فاتحة هزيتهم وطلعتهم الفوق الصاله ديالي. ودابا الصاله ديالي خاصكم تصوروا كلها مرونة. انا نوريكم الروينه، تهبطوا معايا وتشوفوا الروينه كي دايرة. ما عرفتش فين نبدا، ولكن راه خاصني نجمع. انا غادي نبدا من الفوق، غدا غادي نبدا من الفوق عندي، حيتاش عندي مازال الفوق، عندي هنا 4 طبقات، 4. غنبدا من الفوق وكل نهار طبقه، فهمتوا؟ غادي نبدا من الفوق، غادي نصايب الحوايج اللي خاصني اللي ما بغيتش، فهمتوا؟ نبقى نحيد، حيتاش اصلا خباركم ما بقاتش عندي الفرحة. مشات مني الفرحة في هاد الدار، مشات ليا الفرحة بحال اللي حيدت ليا الفرحة من حياتي، ما عرفتش. ولكن اي حاجة فيها خير، اي حاجة فيها الخير البنات. ايوا غادي نبداو غدا، ابدا انا ماما تحضي لي على البنت. انا كتعجبني الشقا، انا كيعجبني نشقى، كيعجبني النقا، فهمتوا البنات؟ كيعجبني داكشي. ونيت غادي نشقى غدا في الدار. واه قال لنا هذاك الخدام حاجة، قال لنا هادشي غادي دينا شهر. غادي دي لينا شهر، غادي شهر ديال الخدمه، شهر الصيف ديالي كله كحل، ماشي كحل ولكن الصيف ديالي كله مشى في الدار. الفرحة اللي كانت عندي نجلس هنا في داري في الصيف ونشوي برا وندير la piscine برا ونعومو ونضحكو، فهمتوا؟ هذاك الشيء اللي كان في راسي كله ما غاديش يطرا. هذا هو المشكل. دابا انا نخاف نهضر على شي حاجة ولا نفرح على شي حاجه، نقول هادشي غادي نديره، هادشي نبغي نديره، نخاف ما طراش، فهمتوا؟ بحال دابا انا كنت فرحانة بهاد الدار، قلت واو غادي نسكن فيها، غادي ندير هنا في الصيف، وانا كنت فرحانة فعلا هاد الصيف. فخباركم كنت فرحانة فرحانه، كنقول واو الصيف غادي نكون في داري، غادي ندير في الجرده ديالي هنا، وغادي نديرو نشوي وغادي نجلسو وهنا، فهمتوا؟ مشات ليا الفرحه. وانا دابا ما بقيتش كنقول حتى حاجة في راسي، ما بقيتش كاع كنقول غادي ندير هنا وهنا. وهادشي راجلي راه كيتسنى لتحت، خاصني نزرب حيت خاصنا نرجعو عاوتاني عند ماما. غادي نهبطو دابا لتحت، ولكن راه ما غاديش نوري لكم الدار اليوم. انا كنت بغيت ندير واحد house tour تجي في الشكل، فهمتوا؟ ما تجيش بحال هكا بحال اللي ديال اليوم. كيفاش نقول لكم، حنا دابا نهبطو لتحت وغادي نوري لكم داري كيفاش كتبان. Normalement انا كنت بغيت ندير واحد house tour زوينه، ولكن غادي نوري لكم دابا شي النقطات، ما بغيتش نوريها كاملة حيت تتصايب ان شاء الله كاملة ونوري لكم كلشي، ولكن غادي نوري لكم شي بلايص وتشوفوا شنو كاين. ها حنايا حاطين دابا هنا. انا كنت طالعه الفوق فين كنت كنهضر معكم في البيت ديال الحوايج ديالي. هادو سمحوا لي بزاف على هاد الوسخ اللي كتشوفوا دابا، الروينه، ماشي الوسخ، الروينه اللي عندي هنا في الدار. راه قلت لكم اي حاجة طلعت الفوق. شوفوا عندي الروينه، الصاله هنايا كلها عامله بالكراطن، بالحوايج اللي خاصني نصايبهم نيت. انايا حيت حاولنا درت داكشي كلشي في الكراطن، هذاك الشيء كلشي كان مصايب في التحت، ولكن راه كلشي صايبت، كلشي درتو في الكراطن وفي هاد البوكسات ديالهم ودرتهم تماك، جمعتهم. ايوا واش نقول لكم، هذه هي الروينه. دابا البنات نهبط لتحت la cave عندي. شوف راه انا لابسه الصباط ديال برا، لابسه هنايا في الدار، حيت اصلا خاصني نصايبها كاملة ونجففها كاملة، وانتم معايا غادي نديكم معايا في الروينه ديالي. ويلي شوفوا البنات، شوفوا الغموليه غادا وكتطلع البنات، غادا وكتطلع، وهاد الخنز غادي وكيطلع، عرفتي؟ اش غادي نقول لكم، هاد البيت كنت بغيت نصايبو البنات، كنت بغيت ندير فيه الصونا ديالي، كنت بغيت ندير فيه هنا الدوش ديالي في التحت la cave، كنت بغيت ندير ليه هنا حمام زويون، حمام اللي بالصونا بداك الشيء. فين كتشوفوا البنات هاد الحالة، راه حنا هاد البيت هو اللي بقى لينا ما صايبناش، وهو اللي في المشاكل، هو اللي دار لينا هاد الحالة كاملة، هو اللي فزق لينا la cave كله. جاو دابا الخدامة وشافوا هاد البيت. اش غادي نقول لكم، راه حالتنا. شوفوا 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 اش نقول لكم، شوفوا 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 هادشي ولا كحل، عرفتي ملي كيكون كحل وانا عندي بنيه صغيرة هادشي راه خطر. حنا شرينا هادي دومونديناها من امازون، قلنا زعما تحيد لينا داكشي، ما كنعرفش نفهمكم بالعربية، ولكن داكشي تمص لينا داكشي الفازك من الحيوطه، عمرات نيت بالماء، ولكن راه اصلا حنا يعني كلشي عمر الماء. شوفوا شوفوا البنات شوفوا، يا عندنا القراعي هنايا. باش نقول لكم البنات، عرفتي ما عرفتش واش نضحك ولا نبكي ولا نغوت ولا نتعصب، ما والله ما عرفت. شوفوا الحالة والحوايج كلهم اللي كانوا هنايا، وراك شفتوا دوك هاد الكرتونه اللي دايرة اللي شاده هاد الحديدة، حتى هي اللي حنا في الزبل، حيتاش عمرت حتى هي بالغموليه. شوفوا اش نقول لكم، شوفوا عرفتي هاد البيت، عرفتي شحال خانس، عرفتي هاد. الغموليه خنزات ليا البيت، وهادشي شوف راه طالع طالع الفوق. دابا خصني نحيد هادشي كامل اللي هنايا، خصني نحيدو، خصني نطلعو الفوق. الله يا ربي، لا انا ما عرفت شنو ندير، والله ما عرفت. انا غادي نطلع عاوتاني، ما قديتش نشوف هاد الحالة، ما قديتش عليها. هادشي اللي كاين وهادشي اللي وريتكم. ايوا دعيو معايا البنات، دعيو معايا. هذا هو الفيديو ديال اليوم البنات. ديروا لي like و subscribe، ونتمنى لكم نهار زوين، وبوسه لكم بزاف بزاف. واي واحد اللي كيدير لي ال follow راه كنشوفها وكنفرح بزاف بزاف بزاف. الناس اللي كيتبعوني والناس اللي جداد معايا، شكرا لكم بزاف بزاف. راه داكشي هي اللي كيفرحني دابا في هذا الوقت. انا غادي ندير حتى الانستغرام ديالي، حتى هو غادي نكتبوا لكم لتحت. نفرح لا درتو ليا حتى تما ال follow. وفي تيك توك ديالي، تيك توك راه انايا اصلا دايرة شحال هادي، ادخلوا عندي نفرح بكم حتى تماك. وشكرا لكم بزاف بزاف. واي واحد، ونتمنى لكم شي حاجة زوينة. عرفتي راه ما بغيتش نخلعكم بهذا الشيء، ولكن راه شنو نقول لكم، هذه هي الحكاية ديالي.